السلام عليكم ورحمة من الله تعالى وبركاته يا متابعين قناة سايلو جيم القليلين، طبعا قليلين لان انا صار لي يومين ما منزل، فبالتالي ما راح يكثر بالطبع الاشتراك. ليش صار لك يومين ما منزل؟ جاي اواجه مشكلة بالصوت، مثل ما شفت اخر فيديو نزلته اللي هو اعتقد ال spawner ما حصل 10 مشاهدة، مدري ايش قد. المهم الله يعوضنا ان شاء الله، بس والله تعبت عليه بالمونتاج، فان شاء الله الله يعوضنا. فليش صار لك يومين ما ناشر؟ لان الصوت جاي اواجه بيه مشكلة. بس خلينا نشوف هسه ان شاء الله جاي تسجل ان شاء الله. فراح نبدي الحلقة اليوم. ايش راح نسوي؟ راح نأثث البيت. وش راح نسوي بعد؟ راح نبني المخزن. راح نبني المخزن، راح يكون بدائي وبسيط، يعني تسليكي، وان شاء الله خلف الكواليس اطوره ان شاء الله. بس ذيك المبنى غريب، يمكن هاي خطأ بالعالم. لو شوف شنو هذا، ايضا مبنى غريب، هذا ايضا مبنى غريب، فان شاء الله ما يصير اخطاء بالعالم. بس خلينا نبدي الحلقة. اول شي راح اشوفكم البيت اللي اليوم ان شاء الله راح ننتقل له. هذا هو البيت، هذا من الداخل راح نأثثه. فاول شي راح اسوي هنا قاعدة، وهنا طبعا الچرباية، وبعد شو اسوي ونسوي المخزن. فاول شي خل نشوف بموارد على مود نسوي هاي، لو نروح نجمع والحلقة تصير طويلة علينا. لا، موجودة موارد. مثل ما تدرون حلقة ال spawner لقينا بيها سارج و name tag، فاللي ما شاف الحلقة روح شوفها، ترى والله تعبت عليها بالمونتاج. ولا تنسى الاشتراك، لان هاي القناة ان شاء الله اريدها تصعد، وان شاء الله صعد مشتركينها ان شاء الله. فاول شي لازم نصنع لنا درج. عندنا درج؟ عندنا درج؟ لا والله ما عندنا درج. ايش راح نسوي؟ هيجي صار لنا درج. لا، عندي غلط، هاي لازم اشيلها. 4 درج كافي جدا. وعندنا شو يسمونه هذا المضغوط، شلون يصير هذا؟ وعندنا fence. ال fence شلون يصير؟ هسه اشوفكم شلون يصير ال fence. ال fence هيك نجيبه وهيجي، واعتقد هيك هيك، لا هذا بالعكس، العود بالنص، وعندنا شو اسمه الخشب بالاطراف. فهذا فايش راح نسوي؟ راح ورجعت لكم بعد ما حليت المشكلة مال الصوت، وسوينا هاي الطاولة الجميلة، وش اسمه سوينا هاي الطاولة الجميلة، وخلينا هنا هاي القعدة الحلوة. فهسه ايش راح اسوي؟ راح اسوي الچرباية على مود ابدي ابني المخزن. فالچرباية ايش راح نسوي بيها؟ راح احتاج من هاي ايضا، من هذا راح نحتاج هواي، راح نحتاج سريرين ونحتاج خشب، يعني ابسط تصميم ممكن تشوفونه. فبس خلينا نسوي الدرج، هذا 4 كافي، لا نحتاج بعد 5، صار عندنا مو 4، نحتاج بعد، كلش كافي. هسه نحتاج سريرين، عندنا هذا سرير وهذا سرير مضبوط. فخل نروح نسوي التصميم قدامكم. طبعا هاي كل ما اطلع خلوه عندنا هنا. طبعا غلسوا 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 غلس، تربح مجمدة وثلاجة، والشنجت رجلي، وشنجت رجلي، لأن هسه جاي أعاني من ورا هذا المايك السحري. أول شي شو نسوي؟ نجيب الخشب. شو راح نسوي؟ راح نسوي بهذا الشكل، هذا الشكل، هذا الشكل، هذا الشكل، هذا الشكل، هذا الشكل، لا هذا الشكل حلو، يلا هو تسليكي، يلا عادي غلس. 1 2. ان شاء الله راح اطور البيت، ما ابقى مستحيل. مستحيل ابقي هيج، مستحيل ابقي هيج. فهاي نخليها هيجي، okay، هاي نخليها هيج. محتاجين وحدة فقط. شلون نسوي هنا crafting table؟ لان ما بيه حل ارجع للقصر واصنع لي. عندنا خشب هواي، ليش ما نسوي؟ يعني نسوي هواي. ف yep، هسه ايش عندنا؟ عندنا أربعة، فنخليه هنا. صار عندنا هذا المنظر الجميل. نخلي واحد هنا والثاني هنا وبس. هذا التصميم البسيط على مود ننام. اوه اوه، نمنا. فبس هذا ابسط تصميم ممكن تشوفونه بماينكرافت للسرير. فحاليا ايش راح نسوي؟ راح نسوي المخزن. المخزن شلون راح يصير؟ راح اسوي له حفرة من هنا واحفر له هيجي ونبني. بس هسه حاليا ايش راح اسوي؟ راح اروح اجيب غراض شموع، فاروح اجيب شموع وارجع. رجعت لكم يا شباب بعد ما جبنا الغراض اللي هي متكونة من هذا السلم، وبعد جبنا هذا حجر على مود نصنع لنا pickaxe، وجبنا بعد جبنا شموع. فنبدي، خلينا ناخذ هاي آلة الصنع، crafting table. ان شاء الله ما اجيب العيد باسمها، ان شاء الله ان شاء الله. فنبدي، نخلينا هنا شمعة ونبني الباب او الدخولية. فهنا راح نكسر هنا فد خمسة، خمسة، لا مو خمسة، اكثر، لان انا قوي بالرياضيات مثل ما تعرفون بالشغلة صفر. المهم كمل كمل. انكسر ال pickaxe او المعول، فاني ماخذ احتياطاتي. خلي هنا، ماخذ احتياطاتي لكل شي. جيب هذا المعول في مال الله. صار عندنا واحد جديد. هسه هذا الطول مناسب، بقى العرض. العرض ايش راح اسوي؟ اسوي منه، اسوي العرض منه خمسة ومنه خمسة وارجع لكم. ف yep، الى اللقاء. فرجعت لكم شباب بعد ما سويت المخزن وكملت الابعاد كاملات، بس بهن اكيد اغلاط، فراح اجيب الصناديق واخليهن وين الحلقة ان شاء الله. اكيد حلقة هي قصيرة، بس يعني راح تكون عودة بعد غياب يومين، يومين كاملين. يلا، على اساس اهتموا لي يعني. المهم نروح نجيب، نسوي ال شو اسمه، نسوي الصناديق وارجع لكم. ف يلا، مع السلامة. فرجعت لكم شباب بعد ما جبت الصناديق، فراح اخليهن بأماكنهن. واحد، اثنين، هنا اثنين، وهنا اثنين، وهنا اثنين. غلسوا، فخلنا ننهي الحلقة. بس خلاص، وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسوا like والاشتراك في القناة. مع السلامة. انشروا القناة، انشروا القناة. مع السلامة.